سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله. ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى. صباح الخير عليكم البنات، ولا السلام عليكم. المهم كل واحد ومعاش يشوف هذا الفيديو هذا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير. يلقاكم هذا الفيديو ناشطين ماشطين فرحانين ان شاء الله يا ربي. عواشر مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله. الله يوصلنا لسيدنا رمضان بخير على خير ان شاء الله، وكاع اللي تمنى شي حاجة في خاطر الله يسهل عليه في هاد العواشر يا ربي. واللي باغية ذرية صالحه الله يسهل عليها حتى هي. المهم فيديو جديد ونهار جديد، ما تمشيو فين. السلام عليكم من جديدا. كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم من بعد الفطار بدلت الهارون وجدت داكشي. دابا غادا شكون ماشي خسرات لينا، هي ما خاسراش، باقا مزيانه التلفازه، ولكن ما بقاتش كتشد، ما كتشد ليا حتى شي حاجة. يعني راكم عارفين الوليدات ولا بدا كيبغيو يتفرجوا في التلفاز وما كون عليا انا ما كنتفرجش فيها صراحة. ولكن دابا جاي رمضان وسميتو ولا بدا نبغيو نتفرجوا مرة مرة في شي حاجة. ايوا غادي نشوف لا لقيت شي تلفازه ونشارك معاكم. نشارك معاكم زعما اشنو كاين وسميتو. اول حاجة غنمشي حتى نحط طوموبيل تغسل، حيت ولات حالتها مسكينه اختي، بقات ليا غير هي اللي نغسلها، اللهم نحطها تغسل. المهم بغيت نجاوب واحد الاخت ولكن تال من بعد نجاوبها. قالت لي على سميتو على قضية السنان، تال من بعد ونجاوبك اختي، غير بقاي معايا في الفيديو. دابا دايرة البال مع الطريق ونمشي نقضي غراضي عادة من بعد ان شاء الله ونفهمك مزيان يا اختي يا الحبيبة يا الكبيده يا اختي بلوز. يلا البنات بقاو معايا ما تشوفين ما تزبيوش ومالا الطريق عامرة. اخر تلفازه ما كاين دايرة 2 المليون، ها شتي بالطابله ديالها 2 المليون. وكرابه اللور ديالها كي داير، ما عرفتش لايقة هادشي. شتي اخر ما كاين. شفتو هما شارين التلفازه خلصوا الضو. المهم هادو البنات راه كيديروا الكريدي، اللي بغات تاخد اي حاجة كيديروا معاك الكريدي، كتخلصي بشوي بشوي وطاسو تزارو، يعني ما كيزيدوا عليك لا حتى حاجة، ما كيزيدوا عليك. يعني بحال ما هادي مثلا دايرة 300 اورو كتخلصوا لها 300 اورو صافي، يعني ما كيزيدوش عليكم. وزوين صراحة، انا ديما كناخذ من عندهم، خديت من عندهم la lavatrice، خديت من عندهم الفران، كلشي كناخذ من عندهم صراحة. عندهم السلعة زوينة واثمنه زوينة. حتى هادي واخده انا من هنايا، هاد فنه ما ديما نقول فيها صدقت واعرة. دابا انا ما خديتهاش بهاد الثمن، خديتها بقل صراحة. شفت الثمن جاتني السخفه، ولكن راه زوينة. هاي بال cape بكلشي ليها. هادي 10 المليون. مادونا، هاي più IVA 9490. هي هذيك تطلع ب 10 الصرف. Cos'è il conto termico? 5.000 euro rimborsati. Eh sì. واه. Vero metà. واعرة برا، زوينة، منها stufa، منها غاز، منها كلشي. Bella. Solo تاع uno. 10 راه bella. لا لا، اللي عند فرانشيسكا راه كبير. هادي راه زوينة، stufa ديال العود، فن هادي، عجباتني. غادي تجي في القنت تاع الصالون، واعرة. شحال دايرين ليها؟ 2000 più IVA، يعني هتطلع ب 2810. Ma cosa significa listino? يعني هي مخرجينها ب 2810، ولكن داروا لها يعني listino ديالها داير 2810 più IVA. دابا دايرة la promotion 1900، 2 المليون più IVA، يعني خاصك تزيد عليها ال 23%. Bella però، nordica، واعرة، زوينة. شنو كاينين؟ هادوك les classiques. فرانشيسكا راه عندها بحال هاد الشكل ولكن في الكبير، زوينة. شحال دايرين ليها؟ دايرة ربعة. هذه هي اللي عند فرانشيسكا بحال هكا بربعة. لا، داك راه سميتو. الله الا اللي بغا يدير stufa بحال ما هكا في الدار كاع، خاطر الوسخ برا. هذه هي بحال الشكل. هادو stufa pellet. لا لا، انا stufa pellet ما كنحملهمش، نفضل ديال العود ما ندير pellet. هاد هي pellet. لا لا، تجيني بحال القنبوله ونخاف منها. No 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 no، ما piacciono. هذه هذه، شتي شتي. والمهم هنا من بعد البنات اللي مشيت قضيت غراضي ورجعت، راكم عارفين، يعني خرجت مخليه الدار مقربله، رجعت بالزربه بالزربه، جمعت الفراش، بغيت ندوز شوية تاع aspirapolvere وصافي، كيف العادة وصافي. المهم جيت بغيت نجاوب واحد الاخت هذه، قالت لي عندكم الفلوس باش تشريو الديور ولكن ما عندكمش الفلوس باش تصايبوا سنانكم. اختي، اش نقول لك؟ قولي تبارك الله، قولي ما شاء الله. كل واحد الله يرزقه، اللي ما شاريش الله يرزقه، اللي كيتمنى. كل واحد، حنا في الدنيا كلنا كنتمناو، ياكي؟ وقضيت بالله بنادم عنده الفلوس باش يشري ديور وما باش ما يقادش سنان وما عندوش باش يقاد سنانو. اختي، علاش لا؟ واحد الحاجة اللي هي ممكن تقاديها، يعني soit فابور، soit واخا تا هذا راه ماشي فابور. المهم انت لما كنتيش عايشه في الطاليان، الطاليان اختي راه ما كيعطيوك حتى شي حاجة فابور، يخرجوها منك. اصلا اي حاجة واي بونص ولا اي حاجة نديرها لك في بالك، مربانه تكوني نيت هنا في الطاليان وما عارفاش، الله اعلم. ندير لك في بالك اختي بالله، هنايا الطاليان ما كيديروا لك حتى شي حاجة فابور، يعني وكل شيء كيكون عنده علاقة بالخدمه. الواحد لا عنده الخدمة راه اول حاجة كيطلبوا منك هما الاوراق تاع الخدمه، يعني راه مخرجينها منك. ماشي غير التصاويب تاع السنان، راه سنان هما. علاش لا؟ انا كيما عارفيني يعني دايرة قناتي باش بنادم يستافد، واخا انا مثلا نقدر انا ما نستافدش من هاد الحاجة هادي، قلتها باش يعني بنات اخرين حتى هما يستافدوا. علاش لا؟ مالنا يا اختي؟ بحال ما هكا، يعني ما كنبغيوش الخير لبنادم، يعني اللي عارف شي حاجة كيبقى شاده عندو. انا اختي القناة ديالي كنبغي بنادم يستافد واخا غير القليل. انا المعلومة اللي عرفتها كنقولها، واللي استافد من شي حاجة ودارها الله يسهل عليه والله يعاونه، واللي ما استافدش الله يجيب ليه. علاش لا اختي؟ القانون لا كان عاطينا نقدروا نصايبوا سناننا، ما سنان ساهلين. واللي عندو الفلوس وباش يمشي لتركيا ويفوت يمشي لكرواتيا ويمشي للفلبين ولا يمشي فين ما بغى يمشي باش يقاد فمو، الله يزيدو من عنده، الله يزيدو، الله يزيد عليه الرزق في الرزق. ما كتعنيش اختي حيت الانسان شاري الدار صافي راه كيعوم وسط الفلوس، فهمتي اختي؟ راه الطاليان. والله طاليان عندهم الفيلات وعندهم الشركات، ولا مشيتي عنده لدارو ولقيتيه كيتغدى ولا كيتعشى، والله راه ما كيقول لكش بركي تاتي تاكلي، ملي تا يكمل غداة ولا عشاه ويقول لك واش تشربي معايا قهوه، وملي يشرب عليك هذيك القهوة غيبقى يمنع عليك طول الحياة، فهمتي؟ وهما الفيلات والشركات وكل شيء، وملي يبغى يطيب الباستا كيعبرها، كيزيدوا خير على خير، سبحان الله. وحنا الله يستر عندنا كل شيء عيب، كل شيء يا اختي عندنا عيب. هادشي اللي بغيت نقول لك. علاش لا؟ مالنا كرهنا وما كرهناش اختي، حتى اللي قاد لينا الفورما ويقاد لينا ويزيدنا وما عرفت شنو. الحمد لله، الحمد لله اللي عطانا سيدي ربي فورمتنا، الحمد لله، ونشكروا عليه. علاش لا يا اختي؟ مالنا كرهنا. انا الحمد لله فمي مقاد، اصلا انا باش تقولي لي هذيك الكلمة، انا دابا راه عامين وانا كنصايب لولدي فمو، وبالفلوس، يعني عامين دابا انا ما سميتو. اختي لا اله الا الله محمد رسول الله، ما تبقاوش غير داوين داوين داوين، راه كل واحد راه ما يغركش المظاهر ديال هاد اليوتيوب وديال الفيديوهات وديال هادشي. سبحان الله العظيم، حنا كي بنادم عزيز علينا اللي يكذب علينا، عزيز علينا اللي نافقنا، يعني ما بقاش الواحد تعطيه شي معلومة اللي هي صحيحه، لا دابا كيتمشاو فعلا، كيتمشاو غير الفيديوهات ديال اللي كتكذب، يعني اللي تقول لك راني مغديه هنا ومعشيه هنا. اختي راه كل واحد اللي وصل شي حاجة راه وصل عليها بالتماره، راه اللي شرا الدار راه عارفي بلا ضرب تماره، اللي صايب سنانو راه ضرب تماره، اللي لابس شي حاجة راه ضرب عليها تماره. راه حتى شي حاجة ما كطيح من السما، حتى شي حاجة ما كتجي ساهله، وحتى شي حاجة ما كتجي فابور. غير هذه معلومة وصافي. مربانا تكوني هنا في الطاليان ولا ما تكونيش هنا، راني درتها لك في بالك، والله يسهل علينا وعليك وجميع كاملين. المهم انا البنات من بعد اللي مشيت دزت شريت شوية تاع الحوت، لقيت هذا الحوت هذا fresco وجبته. هذه l'orata في الصغير، ما عمرني ما جبتها صراحة، مالفا ديما كنجيب l'orata الكبيرة. مولات الحوت قالت لي جربي هذه حتى هي راه زوينة و fresca ديال زعما ديال البحره، بيسكينها زعما هذاك النهار وجبتها. المهم راه غسلتها واخا راه شوية يعني حيت صغيور، ما صغيرش بزاف، ولكن المهم كان هارون كيبكي والله تا وليت نادمة، قلت هذيك الساعة نجيب جوجات كبارات ونهني راسي، ولكن صدق زوين صراحة والله الا صدق بنين فن. صافي ما درتش ليه الشرموله العربية، درت ليه غير هاد المقادير هادي ديال الحوت، راه كتباع، راه ديما كنشاركها معاكم. درت هذيك راه الثومه، ودرت الحامض وسميتو ها نتوما كما كتشوفوا. وهذيك القريعه البنات راه فيها الملحة، فيها العشوب منسمه ديال الحوت، يعني كتجي فنه. ودرت هذا حتى هو راه معجون ديال الربيع والثومه صافي. ومن بعد ما عرفتش علاش تقطعت لي هاد اللقطة هذه، المهم ما علينا. درت هذاك الحوت دوزته في هذيك الشرموله مزيان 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 مزيان، ومن بعد راه ما فلحته ما حتى شي حاجة، غير درت وسط منه وفوق منه صافي. ومن بعد درته هنايا في هذا راه الخبز يابس كان عندي، انا الخبز ملي كيبس ما كنلوحوش، كنشدو كنطحنو في الماكينة. ممكن ليكم تزيدوا عليه مثلا القزبر ولا المعدنوس، وممكن ليكم تزيدوا فيه الثومه، غير انا ما زدتش فيه داكشي حيت ولادي ما كيبغيوش، درت فيه غير مليحة صافي صافي. وكندوزو بحال ما هكا بحال شكل شابلو مالنا. ونسيت حتى في هذيك التخليطه درت حتى شوية تاع الزيت صافي، غير شوية. المهم اللي ممكن ليه ما كيضروش القليبه يقليه، راه يقليه، راه يديروه عادي في الدقيق وسميتو قليه. اللي سميتو بحالي انا كنديروه هكا في الفران. المهم انا درتو في الفران، ممكن لكم ديروه حتى في القلايه حتى هي كيجي زوين، غير باش نزربو صافي. رميتو في الفران راه كيجي بحالو بحال القلايه صراحة. المهم راكم عارفين الحوت راه 10 دقائق وها هو وجد. المهم كيجي زوين، غير جربوه. ودرتو مع شوية تاع الخضرة وسميتو. هادشي اللي كاين البنات. ايوا ديروا لي واحد ال like، ديروا لي واحد ال like، راه واحد السيد محرق عليا ما خلاني كاع نكمل ندير المونتاج كاع. ايوا ديروا لي، ما تنسونيش اللايك والكومونتيرات الزوينين ديالكم وصافي. والاخوات اللي سولوا على هذاك الشيء ديال الاسنان كما قلت لكم، واش يعني لقيتوه بلا حتى في ال village ديالكم؟ اصلا كما قلت لكم راه كاينين بزاف تاع الطرق. راه كاين حتى مثلا هنا في الفينيتو، راه كاينين حتى سانين فينيتو، حتى هي كيقادو بها، ولكن سانين فينيتو كيستافد منها غير اللي هو خدام بوحدو. مثلا ومثلا دابا راجلي خدام يستافد منها بوحدو، ما يمكنش لينا نستافدو حنا كون العائله. يعني راه كاينين بزاف تاع الطرق وبزاف تاع القوانين، ولكن ديما اي حاجة الاغلبية ديال اي معلومة راه كتكون ديما علاقتها بالخدمة وصافي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم ها نتوما شوفوا، راني ضفت معاها شوية تاع الفلفله وشوية تاع القرعة، وتا هما درت فوق منهم هذاك الخبز la chapelure، تا هو كيجي زوين، ودرت شوية تاع بطاطا في الفران. ها نتوما كي كيجي جا زوين وبنين صراحة، وما كيجيش يعني واخا فيه حتى شوية ديك تاع الشرموله ما كيجيش كحل من الداخل، يعني كيجي بيض وزوين. وبصحتنا وبصحتكم، واللي كتوحم تسمح ليا، واللي شهيتها تسمح ليا. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، يكون فيديو ما احسن من هذا. وما تنساونيش من اللايك وال partage. شكرا لكم بزاف.